اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على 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 سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد चौधरी अलहाज मुबद्दिल मोहम्मद आरिफ नसीब रशाई रहमतुल्लाह अलैह के सामने आदिल आरिफ रशाई साहब की पाकिस्तान महफिल पाक दी रौनक ने तशरीफ ले आए हैं। अल्लाह ताला नबी हाजिरी कबूल फरमाए। मैं मेजबान मजीद साहब सऊदी अरब हाल के अंदर तशरीफ ले आए हैं। अल्लाह ताला नबी हाजिरी कबूल फरमाए। खलीफा साहब के चौधरी मोहम्मद ज़मान चेची साहब ये माशाअल्लाह सुन्नत इत्तिकाफ अदा करने अल्लाह ताला इनकी भी हाजिरी कबूल और मंजूर फरमाए। तो जो अहबाब शामिल हो रहे हैं अगर कमेंट उर्दू जो मिला उनको समझ आ रही तो बाकी इंशाअल्लाह मामून खुदा की थोड़ी दुआ मामलात जो सारे शामिल किए जाएंगे। अल्लाह ताला सबकी हाजिरी कबूल फरमाए। इंग्लैंड को सदर सैयद मुजीब हुसैन शाह साहब और शायद महफिल बात मौजूद ने। अल्लाह ताला आपको इज्जत अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिल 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 अल्लाहुम्मा सल्ली सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिल
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا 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 محمد اللهم صل على سيدنا
ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على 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 سيدنا ومولانا محمد اللهم سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم سيدنا ومولانا محمد اللهم
ثم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا